مرحبا. موضوعنا الحلقة اليوم عن موضوع مهم جدا بخصوص شريحة كبيرة من الناس، اللي هو موضوع انقطاع التنفس الليلي والشخير. طبعا الشخير درجات، والناس بتفكر انه طبيعي، لكن الشخير الدرجة الأولى ممكن يكون الإنسان بيفتح تمه وهو نايم، الدرجة الثانية الصوت أعلى، الدرجة الثالثة بسمع اللي جنبه، الدرجة الرابعة انقطاع التنفس الليلي لمدة 10 ثواني أكثر من 4-5 مرات خلال الليلة الواحدة. طبعا من الأعراض المهمة اللي هو ضعف العام والهزلان، الصداع، الكآبة، عدم النوم في المكتب في الشغل، عدم الراحة، النسيان. كل هذه بتؤدي الأعراض اللي ممكن تكون أعراض ثانية، لكن هي سبب انقطاع نقص الأكسجين أثناء النوم. طبعا من الأسباب بتكون من أسباب الأنف، اللي هي انحراف وتيري، لحميات، مشاكل التهاب الجيوب، تحسس، ممكن تكون بسقف الحلق واللوزتين كبار والترهل في سقف الحلق، ارتخاء، وممكن تكون الوزن الزيادة. طبعا الوزن هو من 90% من أسباب انقطاع التنفس الليلي. العمليات التي تجرى، طبعا إذا في تدخل جراحي المفروض ينعمل انحراف وتيري، تعديل التهاب الجيوب، نعمل عملية المنظار، استئصال اللحميات، ممكن شد سقف الحلق عن طريق الليزر أو عن طريق العمليات الجراحية، استئصال اللوزتين المجرى انه يصير احسن عند الانسان ونفسه يصير احسن. واهم شيء ما ننسى موضوع الوزن، لانه هو من الاسباب الرئيسيه. وسلامتكم جميعا.